Dance now. مساء الخير، مساء الخير. مساء الانوار. Alors اليوم غادي نهضروا في غربه ستوري على حاجه، mais avant de parler de ça بغيت نقول حاجة les Algériens اللي راهم يشوفوا فيها، المشاهدين تاعنا الكرام، اذا vraiment نكونوا fiers de nous parce que nous sommes un grand peuple. Oui. 1 2 3. هاد البلاد فيها ناس كبار، فيها des scientifiques، des sportifs partout، et ma mission à travers هاد l'émission نوري لكم باش نعطيكم شوية espoir، باش نحبسوا من هذاك ال pessimisme ونقعدوا toujours positifs. اوف. تحية l'Algérie. عندك الحق، تحية الجزائر. خلعتني. اليوم بدات غادي تقول نحكوا على PC. واحد، اليوم غادي نحكوا على واحد كيفاش نفهمكم، génie قليل عليه، multi-talents قليل عليه، parce que كي بديت نديكوفريك انا كنت نعرفها sur un côté، بصح كي ديكوفريته وهضرت معاه وعطاني كاع ال contenu شي يدير، c'est juste incroyable. بصح قبل ما نعرفوا شكون هذا الانسان غادي نوري لكم تصاوير تاع هذا السيد. ماذا بكم في la régie تورونا les photos تاع هذا الانسان. هاي. يشبه العبدو، c'est grave. جاي عبدو مخلط مع رياض برعه. كيهضر عليا. واه. فوتو الزوجه، فوتو ثلاثه، c'est bon. oui. شكون؟ حبسنا ب les نعرفه. photos. قبل ما نهضروا على هذا السيد شي يدير وشي يكون، غادي نعطوكم quelques indices. La régie s'il vous plaît، نشوفوا هذا ال deuxième contenu، Blade Runner. واه. Geostorm. غير بشويه، غير بشوية يا جماعه، فطرتوا صايدتوا هكا، طارزون. ولي عليه، ولي. ولي Blade Runner، Geo، غادي ندير لكم كيما Miss Météo، والله لا نط على هاد la chronique. هاتشو les fiches تاعك. ها les fiches. راه. Doctor Strange. Geostorm، Blade Runner، راكم تشوفوا هاد les films، راكم تشوفوا مارفل وما ها. Doctor Strange راني نشوف انا. جماعة ديروا دروك la vidéo، deuxième extrait، la vidéo باش يشوفوا هاد la relation بين هاد السيد مع هاد الحاجة. The key to the future is finally unearthed. Bring it to me. They know you're here. بديتوا شوية ديروا la relation، بديتوا ديروا ال guessing ولا لا؟ واه. صح. هذا بالنسبة لي oui، mais قبل ما نزيدوا نهضروا dévoiler هاد ال personnage. ما تعرفوش. غادي نزيدوا une vidéo واحدة اخرى. ولي بلاصتك Miss Météo. موغلي. I am not a man, but neither am I a wolf. Which of you will follow me? Très bien. كما يقولوا تاعنا موكلي. Très bien. Alors شفتوا التصاوير تاع هاد السيد، شفتوا les pochettes de films؟ شفتوا les شفتوا هاد extraits؟ الفيلمات؟ واه. هاد السيد جزائري ولد زار وقرا في l'Algérie وعايش في كندا، اسمه سامي فيلمات. واه. On est partout. عبدو. ها très bien. Non mais c'est impressionnant. Est-ce que c'est-à-dire imaginez بلاد السيد كي كونتاكتيت معاه وبدا يبعث لي Blade Runner، طارزون منا، حشمان، قلت له لا حنبوك قصح عليا، حنبوك روح. Est-ce que vous croyez que ça s'arrête là؟ لا، ما لا. تحبش تما. مازال. لا، هذه la chronique عليها قلت لك عندك relation معاك صاحبي. C'est un gamer. اها. و il invente في ال gaming وعندها une chaîne YouTube. La régie s'il vous plaît، voilà شي يدير ثاني. يا خونا abonnez دوكا. وشو musique by كاراكوزا، شوف. ثاني معكم، ان شاء الله تكونوا bien. اليوم unboxing تاع Alienware، laptop الاخر، le plus puissant laptop. Donc بالعقل دوك نسيي نخرجو direct ولا نقطعها. L'emballage déjà fort، ما باش يداو يبان من هنا، ما نديرو des close-up، جاي شغل laminé ولا comment tu appelles ça. Un 17. On a perdu اكرم جماعه، دابا حنا اكرم شو درنا؟ اكرم راه. Alors est-ce que vous croyez، est-ce que راكم حاسبين باللي زعما هذا ما يقد يدير 3D designer في Marvel، gamer، chaîne YouTube، زادني كمل عليا، il est vidéo jockey، يدير du VJing وخدم pour l'une des plus grosses entreprises au monde. وغادي تشوفوا la vidéo تاع سامي، يعطيك الصحة خويا، encore une fois تحية l'Algérie. شوفوا ايش يدير en tant que VJ. باش تصفيقه نيشان هذا. والله يستاهلوا. كاين une ou deux photos قبل ما نفوتوا la dernière vidéo، une ou deux photos تاعه باش تشوفوا شي يدير en termes de design. واه. يعطيك الصحة خويا. برافو سامي. c'est pour ça ال message موجه للمتابعين تاعنا الكرام، jamais ما تدوتو في رواحكم، soyez toujours fiers d'être algérien et allez-y. J'ai un message. يعطيك الصحة قادة، نقطة مهمة راك تهضر عليها، parce que على بالي بلي كاين بزاف نصامي هنا في الجزائر اللي ما عندهمش الفرصة باش يبانوا ولا ما سلطوش عليهم الضوء. اللي la page تاع ساسفيندا، ساسفيندا-8 show sur Instagram، وقت ما بغيتو بعثونا الاعمال ديالكم، والبلاصه هذه بلاصتكم، في بلاصة ريفكا ولا بلاصة ماغي ولا عبدو، ارواحوا، venez، خلونا نكتشفوا، ماشي حتى وين يدوكم وتهربوا من ولا يدوكم وتولوا منتوج اخر تاع ناس واحد اخرين، alors كنتم جزائريين وراكم هنا في الجزائر وتعرفوا ديروا هذا الشيء. وكما ولفناكم في غربه ستوري، parce que حنا هاد الناس نكونتاكتيهم personnellement، سامي لاموتي هو ناس ملاح، خلانا une vidéo l'équipe. Oui اه oui. Bonsoir Riyad، DJ Qada، toute l'équipe تاع Sasa Finda. Vraiment, c'est une belle surprise اللي لقيناها l'émission تاعكم. يعطيكم الصحة، des chroniqueurs très sympas, très intéressants, les chroniques كاع واش هضرتوا، vraiment راكو au niveau. كملوا هكذا، bonne continuation، وان شاء الله نتلاقاو. À la prochaine. Merci Sami, à très vite. Merci beaucoup. Ah, je suis غادة. غربه ستوري، يعطيكم الصحه. لا، je suis fan frère. على بالك قاعدة قبل ما ندخلوا قال لك la chronique تاع اليوم. تقعد في قالنا genre ما ديزي واش راه غادي يدير ولا شا ولا غادي يهدر، mais genre vraiment la chronique تاع اليوم قاعده. وحدها وحدها اليوم وحدها. Transition، يعطيك الصحة قاده، برافو عليك. Allez، transition toute faite directe مباشره، مادام رانا نقعدوا غير في هذا ال domaine، في ال gaming، راح نعطيك الكلمه، راح نبعث لك الميكرو ليك، intervenez على الاستوديو قبل. هذاك هو هكذا يدير. هكا la pression هكا. لا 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 لا، au contraire، اكرم تقعد انت الجوكر ديالنا، l'atout ديالنا في ال gaming. Allez، tout de suite نضربوا طلة في ال e-moment مع اكرم.